النهارده احنا هنكمل بقية الفيديو اللي فاتت بتاع البنت والولد. الجزء الاول كان بتاع البنت والجزء التاني بتاع الولد. دلوقتي بقى هنكمل الجزء التالت بتاع الصنصال. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعل زر الجرس. يلا نبتدي. هنعمل نضارة باللون الازرق للولد. افتحه كده، طلعه، كده قدام، نجيبها كده كده ناخد الصلصال ونعمل نضارة. دلوقتي هحط هنا حتة من هنا وحتتين هنا. دلوقتي هنبتدي
وسبسكرايب وعلى زر الجرس. يلا باي باي.